دخل هذوك الناس، سير دخل هذوك الناس، سير سير دخل الناس ضيافين. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا على الاستضافه. تنرحب بكم ونرحب بالجمهور الكريم والخيره اللي، ونرحب باولاد خوتي اللي قايمين بيا وفي جنابي وقايمين بالعمل وقايمين بالضيافين. تنطلب الله الله يسهل عليهم، وتنطلب الله هذا المهرجان يدوز بخير وعلى خير، والله يجمع الشمل الجميع. وتنشكر الجمهور ديال الكريفات اللي محترم المهرجان، وتنشكر السلطة المحليه، سيد القائد، سيد رئيس الجماعة اللي دار يعني واقف بالمعقول مع الاعضاء ديالو. وتنطلبوا الله يدوز هذا المهرجان بخير وعلى خير، وما يدمر حد، ما يتقاس حد. وتنشكر جميع كاع اللي جا عندنا وبالضيوف ديالي اللي جاوا من قريب ومن بعيد. ومرحبا. السلام عليكم، معكم فيلالي عادل فارس من دوار الكريفات. هاد المهنة خويا اكتسبنا من على الوالد، على جدودنا ووالدينا كاملين من كانوا تيركبوا. الوالد ديالي مني راه مات في هاد الميدان ديال التبوريده، والاخ ديالي. حنا من عائلة عريقة كاملين ان شاء الله، حنا كاملين تركبوا في هاد الخيل، والله يجعل الصحة والسلامه. راه موسم هذا تيتعد من احسن المواسم اللي كاينين هنا في الكريفات، وتنتمناو الخير للجميع. وش غنقول لك، شكرا على الاستضافة ومرحبا بكم. العربي بلال. تكلم مع الجمهور تاع تماك، حفز الجمهور. بلال كريفات.